بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة. بسم الله الرحمن خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. هل أتى على الإنسان حين من نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما إن ابتليناه فعبدناه شاكرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إنا أعتدنا السبيل للكافرين سلاسل عينا يشرب بها الأبرار يستجيرونها ككأس زجاج مزاجها كافور يوفون بالنذر ويخافون
فوقاهم الله شر ما إنما طائرهم لوجه الله منكم وجزاهم بما صبروا متكئين فيها على الأرائك